أول سؤال عندي هنا بيقول لي choose. نختار الإجابة الصح. Both of the human and the fish. Both the human and the fish. أول اختيار بيقول لي can breathe in air. طبعا الإجابة دي مش صح لأن الفيش مش بيقدر إن هو يتنفس في الهواء. الهيومن يقدر. can breathe in water يعني يقدروا هما الاتنين يتنفسوا في المية. برضو الإجابة دي مش صح لأن الفيش بتقدر تتنفس في المية إنما الهيومن لأ. use oxygen gas to breathe in. أيوة الإجابة دي صح لأن الهيومنز والفيش الاتنين بيستخدموا الأكسجين gas to breathe in. use carbon dioxide gas to breathe in. طبعا غلط لأن carbon dioxide gas the waste product نبقى عايزين نطلعه بره جسمنا and we breathe it out. نيجي للسؤال number 2. fish use مسافة to breathe in water. الفيش بتستخدم ايه علشان تتنفس في المية؟ بتستخدم التيل بتاعها؟ لا. بتستخدم الايز بتاعتها؟ طبعا لا. بتستخدم اللونجز بتاعتها؟ لا طبعا الفيش ما عندهاش لونجز. بتستخدم الجيلز بتاعتها؟ ايوه الجيلز هي دي اللي بتستخدمها علشان خاطر تعمل بيها breathing under the water. نيجي ل question number 3. بيتكلم عن الجيلز differ from the lungs. مختلف عن اللونجز في ايه؟ take in oxygen؟ لا هما الاتنين take in oxygen مش الجيلز لوحدها. expel out carbon dioxide gas. دي إجابة برضو مش صح لأن الاتنين the gills and the lungs expel out carbon dioxide مش هي لوحدها. extract oxygen gas from water. يعمل extraction oxygen gas من المية. أيوة الجيلز الوحيدة اللي بتقدر تعمل extraction للأكسجين gas من المية بس اللونجز ما تقدرش فهي دي الإجابة الصح. extract oxygen gas from air طبعا غلط لأن الجيلز ما تقدرش أبدا إن هي تعمل extraction للأكسجين من الهواء. الفيش عموما ما يقدرش يعيش بره في الايه في الهواء. كل العيشة بتاعتها بتكون under the water. هنيجي للquestion اللي بعديه question number 4. يعني gills in the fish are considered as. قلناها كتير قوي هي مش behavioral adaptation لأن هي مش حاجة في البيهيفير بتاع الفيش أو حاجة الفيش بتعملها عشان تأدابت. هي structural adaptation بس مش behavioral and structural ومش camouflage مش بتستخدمها علشان تستخبى من predators. هي جيلز الموجودة في الفيش دي structural adaptation يعني حاجة موجودة في الستراكشر بتاعتها ربنا خالقها فيها عشان تقدر تعيش تحت المية وتتنفس تحت المية. Question number 5. All of the following human activities can negatively affect the nature except. يعني ايه negatively affect the nature؟ negatively affect the nature يعني بيأثر على الطبيعة بشكل سلبي. بشكل سلبي يعني بشكل وحش. اوكي طيب يعني كل الكلام اللي هيبقى مكتوب هنا في التشويسز هيكون بيأثر على النيتشر بشكل سيء ما عدا هو عايز حاجة وحيدة ما بتكونش بتأثر بشكل سلبي على النيتشر. cutting down the forest طبعا بيأثر very bad على النيتشر لأنه بيقلل الأكسجين الموجود في الإير وبيحصل إن الإير ما بيكونش نقي. removing air pollutants أيوة دي مش بتأثر negatively على النيتشر ولا بطريقة وحشة على النيتشر. بالعكس احنا لما بنشيل المسببات بتاعة الاير pollution احنا كده بننظف النيتشر وبنخليه صحي ويكون كويس علشان living organisms تقدر تعيش فيه environment صحي. farming and clearing the lands إن إحنا بنشيل الجراس طبعا ده negatively affect the nature مش هنختارها. throwing the wastes in the waterways إن إحنا نرمي ال waste materials في المية دي حاجات بت negatively affect the nature. هو عايز حاجة مش negatively affects the nature هي removing the air pollutants. نيجي ل question number 6. human activities and bad habits can pollute يعني العادات السيئة بتاعت الإنسان اللي بيعملها في الإيكو سيستم بتعمل pollution للإيه؟ احنا قلنا للتلاتة the air the soil and the waterways مش air and soil only ولا soil and water only ولا air and water only. مين؟ التلاتة air soil and waterways. تمام لأن احنا لما بنعمل pollution للwater وبنرمي فيها الwater waste بعد كده نيجي نسقي بيها التربة علشان تطلع plant هيعمل soil برضو pollution. والاير pollution ده طبعا خلاص احنا عارفين انه بيجي من السموج والاكزوست بتاعت الكارز والفاكتوريز. هنيجي number 7. pollution of an ecosystem can affect plants and animals only لا animals و humans only لا humans و plants only لا هو بيأثر على التلاتة the plants the animals and the humans. number 8. if the environment is slowly changed plants
space to survive and grow. Must have a taproot, must have a buttress root, must decrease their adaptation يعني يقللوا إمكانية إن هم يتأقلموا على الenvironment الجديد. ولا must land their seeds in another better place. طبعا they must land their seeds in a better place علشان يقدروا إن هم ينموا في مكان بعيد عن البوليوشن اللي حصل في الenvironment. Number 9 from the negative effects يعني قلنا من الآثار السلبية أو من الحاجات الوحشة اللي بتنتج عن the human activities on the human health are lung damage and asthma. أيوة احنا عارفين إن ال air pollution ال human activities ال bad habits بتاعته بتخلي بيحصل air pollution بيأثر على اللنجز بتاعتنا الرئة بتاعتنا بتعمل لها damage وبيعمل أزمة ضيق تنفس. فالإجابة دي صح. asthma and wounds. عارفين يعني ايه wounds؟ wounds يعني جروح. تمام. هي الهيومن اكتيفيتيز وحشه بس هي ما بتعورناش، ما بتسببلناش جرح. فالاجابه دي مش صح. هنلاقي كلمه wounds موجوده في كل الاجابات الباقيه. heart problems بيعمل heart problems بس ما بيعملش wounds and wounds لا، يبقى الاجابه دي غلط. lung damage and wounds هو بيحصل lung damage بس ما بيحصلش wounds. فبقيه الاجابات دي كلها غلط. الاجابه الوحيده الصح هي lung damage and asthma. هنيجي لنمبر 10 بتقول human can help restoring the ecosystem يعني إن إحنا نعدل الإيكو سيستم ونرجعه كويس زي ما كان قبل البوليوشن by all of the following activities except ما عدا. يعني كل اللي مكتوب عندي ده صح وأنا هختار واحدة منهم بس هي اللي غلط، هي دي اللي عايزني أختار. أول واحدة replanting of the cleared forest يعني أعيد زراعة الغابات اللي اتقطعت وشلنا التريز منها. ايوه دي من الحاجات اللي بتعمل ريستورنج للايكو سيستم بس مش هختارها لانه هو عايزني اختار الاجابه الغلط. removing air and water pollutants طبعا لو انا شلت المسببات التلوث بتاعت الميه والهواء دي من الحاجات اللي تقدر تحسن الايكو سيستم وتعمل restoring. تمام، فمش هختار الاجابه دي. producing more factories exhausts ان انا اعمل فاكتوريز كتير، ازود عدد الفاكتوريز وازود كمان طبعا كل ما الفاكتوريز هتزيد الاكزوستس بتاعتها او العوادم بتاعتها. هل ده بيعمل help to restoring الايكو سيستم؟ لا طبعا، بالعكس ده بيزود الاير pollution. يبقى هي دي الاجابه الغلط اللي هو عاوزني اختارها. preserving existing plants and animals يعني ان انا احافظ على البلانتس والانيمالز اللي موجودين في الايكو سيستم، دي برضو من الحاجات اللي بتhelp to restore the ecosystem فمش هختار. هنخش على the next question اللي هو put right or wrong. put right or wrong number 1 human breathe is using gills طبعا غلط خالص. human breathe using the lungs while fish breathe using the lungs طبعا غلط لأن الفيش بيستخدموا الجيلز بتاعتهم to breathe. فالإجابة دي it's wrong. Number 2 gills are found on one side of the fish head. الإجابة دي برضو غلط لأن احنا عارفين إن الجيلز تبقى موجودة on both sides of the fish head. Both of the lungs and the gills take carbon dioxide gas inside the body. طبعا غلط، اوعى حد يقول صح. and release oxygen gas outside the body. هي العكس، lungs والgills بياخدوا جوه جسمهم oxygen gas بيطلعوا بره جسمهم the carbon dioxide gas. فالإجابة دي غلط خالص. Question number 4 gills are unique structural adaptation that allow the fish to live and breathe underwater. أيوة الإجابة دي صح، حاجة موجودة في الستركتشر بتاع جسمهم بتخليهم يقدروا يعيشوا تحت المية، هي دي gills. نخش على question number 5 as human needs clean water to drink fish needs clean air to breathe. طبعا غلط، الفيش أصلا لو طلعت بره المية وعاشت بره عند الاير مش هتقدر تعيش، هتموت. استحالة تكون إن هي محتاجة clean air to breathe، هي محتاجة clean water to breathe. Number 6 cutting down rainforests may cause disappearance of the Stare-the-Gum lizard. تعالوا نفتكر في lesson 1 ايه كان الهابيتات بتاع الستير-the-Gum lizard. الهابيتات بتاع الستير-the-Gum lizard كانت desert، الصحراء. هي مش بتعيش في rainforests. فلما اجي انا اقطع الشجر بتاع rainforests اللي هي الغابات الممطرة اللي هي تقريبا بتبقى طول السنة بتمطر، مش هيأثر قوي على الستير-the-Gum lizard. Cutting down the rainforest may cause disappearance of the stare-the-gum lizard. لا الإجابة دي مش صح، هو هيأثر على الحيوانات أو الكائنات اللي بتعيش في rainforests لكن مش stare-the-gum lizard. Number 7 throwing waste materials in waterways is one of the bad habits that must be stopped. إن إحنا نرمي waste materials الحاجات اللي إحنا مش عايزينها وعايزين نتخلص منها،
الحاجات دي بيبقى ليها أماكن مخصصة إن إحنا نتخلص منها فيها، والأماكن دي ما بتبقاش أبدا الواتر ويز، ما بتبقاش لا البحر ولا النهر ولا أي source of water ممكن الإنسان يستخدمه في إنه مثلا يدرينك، أو يكون زي rivers أو السيز مثلا اللي هي بيبقى عايش فيها كائنات بحرية ممكن تتأذي. الويست ماتيريالز تبقى ليها أماكن مخصصة بترمي فيها، مش في الواتر ويز. ففعلا throwing the waste materials in the waterways is one of the bad habits، يعني من العادات السيئة that must be stopped. الإجابة دي فعلا صح، لازم تتوقف الهابتس دي والعادات دي. Number 8. The way of survival of animals differ from that of the plants. The ecosystem is rapidly changed. أيوة، طريقة السرفايفل بتاعت الانيمالز والبلانتس بتكون مختلفة. الانيمال بيحاول يمشي ويروح لمكان تاني أو ايكوسيستم تاني. البلانتس بتحاول تعتمد على السيدز بتاعتها من إن هي تحصل لها dropping in in a different soil أو a different ecosystem. Number 9. Pollution is one of the most dangerous problems that affect all the living organisms. طبعا دي إجابة صح أو جملة صح يعني. Number 10. The respiratory problems like lung damage and asthma occurs when the water pollution is high over a long period of time. الإجابة دي غلط. عارفين ليه غلط؟ لأن ال water pollution مش بتأثر على ال respiratory system بتاعنا. هي بس بتخلينا مش لاقيين مية نظيفة نشربها. إنما اللي بيأثر على الريسبيراتوري سيستم بتاعنا وبتعمل فيه مشاكل زي إن هي بتدمر الرئة lung damage وبتعمل أزمة ضيق تنفس هو ال air pollution مش ال water pollution. Number 11. Humans can restore ecosystem as well as they can harm it. الإجابة دي صح. الإنسان يقدر يحسن من الإيكو سيستم اللي هو عايش فيه، ويقدر في نفس الوقت إن هو يبوظ الايكو سيستم اللي هو عايش فيه بالباد هابتس او بالهيومن اكتيفيتيز السيئه اللي بتنيجاتيفلي affect the ecosystem. Number 12. When the pollution level in a city is very high, people are forced to change their lifestyle. أيوة طبعا لازم يغيروا اللايف ستايل بتاعهم عشان يقدروا يتأقلموا ويعيشوا في المكان اللي بيكون crowded ومليان pollution. تمام؟ اوكي، هندخل على السؤال اللي بعديه. بيقول لي correct the underlined words. يعني ايه correct the underlined words؟ correct the underlined words يعني ان انا الكلمات اللي تحتها خط دي بتكون غلط، ولازم ان انا اصححها هنا between the two brackets. Question number 1 بيقول لي fish use the gills to take carbon dioxide gas out of water. طبعا دي غلط خالص خالص خالص. الفيش عمره ما بيتنفس بكربون دايوكسيد جاز. امال ايه الصح؟ هو بيتنفس اكسجين جاز عادي جدا، والاكسجين جاز ده بيبقى موجود تحت الميه. Number 2 air ومحطوط تحتها خط، يبقى air دي كلمة غلط. enters the mouth of a fish and then passes across the gills. استحالة. عمر ما الفيش يقدر يدخل الاير جوه الجيلز بتاعته. يبقى مين اللي بيقدر يخش جوه الجيلز او الماوث بتاعة الفيش ويباس across the gills؟ هي الواتر. Number 3. Blood vessels of the lungs and the gills are similar شبه بعض in carrying carbon dioxide gas to all body parts. طبعا غلط، لأن ال blood vessels مش بتكاري carbon dioxide gas to all the body parts. أمال هي بتشيل أنهي gas؟ بتشيل the oxygen gas. Question number 4 بيقول لي gills are unique behavioral adaptation that allow the fish to breathe underwater. behavioral adaptation طبعا هي دي الكلمة الغلط، لأن احنا قلنا إن الجيلز دي حاجة في الشكل بتاع الفيش مش في behavioral بتاعها. therefore it's a structural adaptation. Number 5. When an ecosystem is severely polluted, animals only are affected. طبعا لما الايكوسيستم بيكون severely polluted كلنا قلنا احنا التلاتة living organisms بنتأثر. animals, humans, and plants. نيجي number 6. Water pollution is caused due to the smoke of factories and cars. طبعا ما بيحصلش water pollution بسبب السموك بتاع factories و cars، هو بيحصل air pollution.
هنخش question number 5 اللي هو بيقول write the scientific term of each of the following. Number 1, structures that allow the fish to breathe underwater. مين الستراكشر المميز في الفيش اللي بيخليها تقدر تتنفس تحت المية؟ هي الجيلز. Number 2, a gas present in air and water and very important for breathing process. طبعا كلنا عارفين إن هو مين؟ The oxygen gas. Number 3, a gas which the human and fish bodies must get rid of. لازم نتخلص منه during the exhalation process واحنا بنطلع نفس بره. هو أنهي gas؟ هو the carbon dioxide gas. Number 4, a kind of pollution that is caused due to the throwing of waste materials into waterways and soil. ده طبعا الحاجات اللي بنرميها في الواتر بتبقى اسمها water pollution. برافو. A kind of pollution that is caused due to the exhausts from the cars and some factories. السموك اللي بيطلع من العربيات والمصانع ده بيعمل air pollution. تعال نخش على الكويستشن اللي بعديه إن هو بيقول لي complete. Humans use مسافة to breathe. إحنا بنستخدم إيه علشان نتنفس؟ سهل جدا السؤال ده. We use our lungs. While the fish use it to breathe, fish use their gills to breathe. Number 2, in both human and fish, مسافة carries food, oxygen gas to all the body parts, meaning the blood and the blood vessels. Number 3, gills of the fish are considered as a adaptation. احنا عرفنا ان دي حاجة في شكل الفيش فعشان كده دي structural adaptation that allow the fish to breathe underwater. Human activities and bad habits can pollute. بيعملوا pollution with air, water, and soil of the ecosystem. Number 5, all living organisms, including humans, animals, and مسافة are affected negatively by pollution. كلنا ال 3 living organisms بنتأثر سلبيا وبطريقة وحشة جدا من البوليوشن. احنا الهيومنز والانيمالز وكمان مين؟ برافو عليك. The plants. One of the air pollutants that make the human hard to breathe is a مين واحد من البوليتنتس يعني من مسببات البوليوشن للإير. مين من مسببات البوليوشن in the air that makes the human hard to breathe هو السموغ. Number 7, when air pollution is very high over a long period of time, it may cause مسافة and heart diseases to humans. طيب الاير pollution احنا عارفين ان هو بيدمر اللونجز بتاعتنا صح ولا لا؟ يبقى lungs damage. كمان بتعمل ايه؟ كمان بتعمل لنا ضيق في التنفس بتعمل لنا asthma. برافو عليكم. give reason for يعني ايه give reason for؟ يعني ليه؟ why the gills are unique structural adaptation in the fish. هنقول ان هي unique طبعا وان هي مميزة. unique يعني مميزة، حاجة مميزة موجودة في الفيش هي دي الجيلز. ليه الجيلز مميزة؟ هنقول because the gills can absorb تبقوا شاطرين لو قلتوا can absorb oxygen gas. برافو. from water. برافو عليك. Number 2, cars and factories exhausts cause breathing problems. ليه بيعملوا مشاكل في breathing؟ هنقول because cars والfactories exhausts contain cars and factories exhausts produce كلمة قلناها قبل كده اللي هي السموغ. السموغ السموغ ده بيعمل ايه؟ قلنا ان السموغ cause مشاكل في التنفس زي lung damage, asthma, and مش هنقول بقى heart problems لأن هو هنا بيكلمني عن breathing عن مشاكل التنفس. تمام؟ lung damage and asthma.
Number 3, sometimes people in big cities are forced to change their lifestyle. ليه الناس في السيريز الكبيرة مضطرة إن هي تغير أسلوب الحياة بتاعتها وأسلوب المعيشة بتاعتها؟ عشان البيج سيريز قلنا بتبقى زحمة crowded، مليانة عربيات، مليانة مصانع، كل دي بيطلع exhaust وبتعمل pollution للإير. لازم الناس تغير اللايف ستايل بتاعها وتبدأ إن هي تحاول تعمل reduction للإير pollution اللي موجود حواليها everywhere. يبقى ليه الناس بتغير اللايف ستايل بتاعها في البيج سيتيز؟ in order to decrease air pollution. سهلين جدا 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 الأسئلة بتاعت الجيف reason. يلا نخش على السؤال اللي بعديه. بيقول لي what happens if، يعني هيحصل إيه لو human activities and bad habits increases. كل ما زودنا ال bad habits بتاعتنا كل ما ال pollution will increase. تمام. pollution ده بتاع ال air وال water and the soil. ممكن نكتب air, water and soil pollution will increase. What happens if، هيحصل إيه لو. Number 2, the exhausts from the cars and factories increase in big cities. إيه اللي هيحصل؟ air pollution will increase. Number 3, water pollution increases for human and fish. يقول لي بالنسبة للهيومن هيتأثر ازاي لو حصل water pollution، والفيش هيتأثر ازاي لو حصل water pollution. بالنسبة للهيومن هنقوم قايلين إن الهيومن will not find clean water to drink. مش هنلاقي مية نظيفة نقدر نشربها. بالنسبة للفيش، الفيش برضو will not find clean water، بس مش to drink، مش عشان تشربها، to breathe. clean water to breathe عشان هي بتتنفس تحت المية. اوكي، شوف السؤال اللي بعديه. بيقول لي look at the opposite figure and answer the questions. The death of fish، يعني الفيش ماتت. in figure number 1. هو ده figure number 1. الصورة اهي فوقين، شايفين الفيش متكومة فوق بعضها كده وميتة، مش مش بتتحرك في المية. ليه حصل ده؟ ليه؟ may happen due to wildfires، حرايق، لا طبعا. soil pollution، لا برضه، لأن الفيش ملهاش علاقة بالسويل ولا بالتربة، هي بتعيش تحت المية. water pollution، أيوة هي دي الإجابة الصح، هي ال water pollution هي اللي موتتهم. cutting the forest، لا الفيش برضه ملهاش دعوة خالص بالفورست لأن هي ما بتعيش فوق المية. Number 2, in your opinion، يعني برأيك the smoke produced from the factories in figure 2. figure 2 اللي هي الصورة دي، إن أنا طلع لي smoke من الفاكتوريز هنا may cause A in the ecosystem. increase of air pollution، أيوة طبعا إجابة صح. decreasing of air pollution طبعا غلط، مش بيقلل ال air pollution. keeping the lungs of the human healthy طبعا غلط، بالعكس ده بيعمل damage لل lungs. increasing the number of the plants and animals طبعا برضو الإجابة دي غلط، لأن هو هيقلل ال plants وال animals وهيعمل لهم إيه؟ هيموتهم أو هيخليهم يمشوا ويروحوا مكان تاني. فالإجابة الصح عندي هنا إن السموج اللي طالع من الفاكتوريز ده increase the air pollution.